إذا كنت حاملا في توأم ولا تعرفين ما الذي تتوقعينه فأنت لست وحدك. ليس لدى العديد من النساء الحوامل بتوأم أي فكرة عما يمكن توقعه. هذا لا يعني أنهن وأنت لا يمكنهن التعلم، لذلك إليك بعض المعلومات لمساعدتك على فهم ما يحدث عندما تتوقعين الحمل بتوأم. إن الحمل بتوأم نعمة مزدوجة، ولكنه قد يحمل أيضا مخاطر أكبر من الحمل المفرد. كوني مستعدة للتعرف على أهم الأشياء التي لم تكوني تعرفيها عن الحمل بتوأم منذ الحمل وحتى الولادة. من المرجح أن تصبحي حاملا في توأم بشكل طبيعي عندما تكونين في الثلاثينات والأربعينات من العمر. نسمع جميعا أنه كلما تقدمنا في العمر زادت صعوبة الحمل، لكن مع تقدم العمر قد يزيد في الواقع من احتمالية الحمل بتوأم. فبمجرد أن تبلغ الأم من العمر 25 عاما أو تصل إلى الثلاثينات والأربعينات من العمر لم تعد دورات التبويض منتظمة بعد الآن. إذا لم تكن منتظمة وتقوم بعملية الإباضة، من الممكن أن تقوم بإباضة جريبتين في نفس الوقت. ها هو حمل بتوأم بدون تقنيات الإنجاب المساعدة. النساء الحوامل بتوأم على مدار الساعة في وقت أطول عند طبيب التوليد. إن الحمل بتوأم يتطلب مراقبة أكثر من الحمل الفردي. نحن نميل إلى إجراء المزيد من الموجات فوق الصوتية بشكل متكرر للنمو في حالات الحمل بتوأم. هذا مقارنة بمسح تشريح واحد وفحص نمو واحد في الحمل المفرد. لكن إلى جانب الاختبارات الإضافية تأتي المخاطر. على سبيل المثال، إن فرصة الإجهاض بعد بذل الثلي تكون أعلى في حالات الحمل بتوأم. إذا كان خطر الإجهاض هو 1 من 1000 في حالات الحمل المفرد، سوف يزيد ذلك إلى 1 من كل 500 في حالات الحمل بتوأم. قد يكون غثيان الصباح أسوأ مع الحمل بتوأم. إن أحد الأشياء التي يفترض أنها تسبب غثيان الصباح هي المستويات المرتفعة من الغدد التناسلية المشيمية البشرية، ونعلم أن مستويات هذا الهرمون أعلى في حالات الحمل بتوأم. لذلك فإن النساء اللاتي يحملن بتوأم يكون لديهن معدل أعلى من الغثيان والقيء في الشهور الثلاثة الأولى من الحمل. الأخبار الجيدة: يزول معظم غثيان الصباح في غضون 12 إلى 14 أسبوعا من الحمل، حتى في حالات الحمل بتوأم. هذا ليس كل شيء. تشتكي الأمهات الحوامل بتوأم من آلام الظهر وصعوبات النوم والحموضة المعوية أكثر من الأمهات اللاتي يحملن طفلا واحدا. فتعاني الأمهات الحوامل بتوأم من ارتفاع معدل فقر الدم لدى الأمهات ومعدل أعلى من نزيف ما بعد الولادة، كما قد يكون التبقيع أكثر شيوعا أثناء الحمل بتوأم. عندما تكتشفين أنك في الشهور الثلاثة الأولى من الحمل قد تتعرضين للإجهاض. تكون حالات الإجهاض الأكثر شيوعا عند أمهات التوائم و3 توائم و4 توائم. لذلك نرى المزيد من التبقيع في الثلث الأول من الحمل مع توائم متعددة، لكن القليل من التبقيع ليس سببا للضغط على زر الذعر حتى في حالات الحمل بتوأم. إن القليل من التبقيع في حالات عدم وجود تقلصات أمر مطمئن، ولكن عندما تكون مصحوبة بتشنجات وتخرج جلطات ونزيف نشط، هذه علامة على حدوث شيء ما، ويجب عليك طلب المشورة الطبية. قد لا تشعرين بأن الأطفال يركلون في وقت سابق مع الحمل بتوأم. بشكل عام عندما تكونين حاملا بتوأم تصبح حركات الجنين أكثر وضوحا في الأسبوع 18 إلى الأسبوع 20 من الحمل. ينطبق الشيء نفسه في حالات الحمل المفرد. عندما تبدأ المرأة في الشعور بحركات الجنين يعتمد في الواقع على ما إذا كانت المرأة حاملا من قبل. إذا كنت حاملا من قبل فأنت تعلمين ما هي حركة الجنين، لكن إذا كنت حاملا لأول مرة فلا يمكنك حقا التمييز بين الحركة ونشاط الجهاز الهضمي. إن الأمهات الحوامل بتوأم قد يكتسبن وزنا أكبر من الأمهات التي يحملن طفلا واحدا. مع التوائم تكتسب الأمهات وزنا أكبر، حيث يوجد طفلان ومشيمتان والمزيد من السائل الأمنيوسي. تحتاجين أيضا إلى مزيد من السعرات الحرارية في حالات الحمل بتوأم. مع ذلك لا توجد صيغة راسخة لزيادة الوزن أثناء الحمل بتوأم.
إن متوسط زيادة الوزن هو 25 رطلا للحمل المفرد و30 إلى 35 رطلا للتوائم. لا نريد أن تكتسب الأمهات الحوامل بتوأم أكثر من 40 رطلا أو أقل من 15 رطلا. تقول الإرشادات المؤقتة لمعهد الطب لزيادة الوزن عند النساء اللاتي يتوقعن توأما: يجب أن تهدف النساء ذوات الوزن الطبيعي إلى زيادة 37 إلى 54 رطلا، ويجب أن تهدف النساء البدينات إلى كسب 31 إلى 50 رطلا، ويجب أن تهدف النساء البدينات إلى اكتساب من 25 إلى 42 رطلا. خطر الإصابة بسكر الحمل أعلى في حالات الحمل بتوأم. قد يكون خطر الإصابة بسكر الحمل أعلى في الحمل بتوأم، مع ذلك إن أكبر خطر للإصابة بسكر الحمل هو إنجاب أطفال أكبر حجما يتطلب ولادة قيصرية، في حين أن سكر الحمل الأكثر شيوعا، إلا أن الأمراض المرتبطة به أقل شيوعا لأن التوائم ليسوا أطفالا كبارا. مع ذلك إن الأمهات اللاتي يصبن بسكر الحمل أثناء الحمل أكثر عرضة للإصابة بمرض السكر من النوع الثاني في وقت لاحق من الحياة. خطر الإصابة بمقدمات الارتعاج أثناء الحمل أعلى في حالات الحمل بتوأم. لا يعرف الناس حقا أسباب بدء تسمم الحمل، لكننا نعلم أنها تحدث بشكل متكرر في حالات الحمل بتوأم. تتميز تسمم الحمل بارتفاع ضغط الدم وبروتين في البول، أحيانا تورم في القدمين والساقين واليدين. إنها مقدمة لتسمم الحمل والأكثر خطورة والذي يمكن أن يكون مميتا. قد يأتي المخاض والولادة مبكرا مع الحمل بتوأم. إن معظم الأمهات اللاتي يحملن بتوأم يدخلن في المخاض في الأسبوع 36 إلى الأسبوع 37، هذا مقابل الأسبوع 40 في الحمل الفردي، وقد يذهب بعضهن حتى قبل ذلك. لكن وبشكل عام إذا ولد التوأم بعد الأسبوع 34 فلا ينبغي أن يكون هناك مصدر قلق كبير، لكن الطفل الخدج لا يزال طفلا خدج. التوائم أكثر عرضة لخطر الولادة المبكرة، ولديهم درجة أعلى من مشاكل الجهاز التنفسي، هذا نتيجة للولادة في وقت مبكر جدا. قد يولد التوائم بأوزان منخفضة عند الولادة، ويميل هؤلاء الأطفال إلى التعرض لمشاكل صحية أكثر من الأطفال الذين يولدون بوزن يزيد عن 5.5 رطل. لسوء الحظ لا يوجد دليل على أن الراحة في الفراش وحدها تمنع الولادة المبكرة أو الولادة في حالات الحمل بتوأم، كما أن استخدام العوامل لوقف المخاض المبكر لم يثبت فعاليته. أيضا إن إيقاف الولادة المبكرة يمثل تحديا في حالات الحمل المتعددة. قد تكون الولادات القيصرية أكثر شيوعا في حالات الحمل بتوأم. إن احتمالية الخضوع لعملية ولادة قيصرية أعلى بشكل مطلق في حالات الحمل بتوأم. هناك أيضا نسبة أعلى في أن يكون الطفل في وضع المقعدة بين التوائم مقارنة بالجنين الفردي. عندما يكون الطفل في وضعية المؤخرة فعادة ما تكون الولادة القيصرية مطلوبة.